بعد ما اتعلمنا في الدرس السابق كيفية رسم الخط الخارجي بنسب صحيحة للعناصر والتكوينات الهندسية، هنتعلم في الدرس ده كيفية تسجيل كل عنصر هندسي داخل تكوينه الخاص، مع بعض النصائح الهامة جدا لاحتراف التظليل. أهلا بكم في وفي طه استوديو. في البداية جميع صور العناصر والتكوينات المستخدمة في تعلم التظليل موجودة في لينك بوصف الفيديو، تقدروا تحملوها، بالإضافة إلى الدرس الخاص بتعلم رسم الخط الخارجي. في البداية هنبدأ مع بعض بعمل طبق التظليل من الرصاص الفاتح على العنصر المخروطي، كما سنؤكد على منطقة الظل داخل العنصر، وذلك بطبقة من الرصاص. ونؤكد أيضا على الظل، مع مراعاة أن تكون الحدود الفاصلة بين منطقة الإضاءة ومنطقة الظل ناعمة. ونؤكد أيضا على المنطقة المعتمة داخل الجزء المظلم للعنصر، وذلك للتأكيد على التجسيم. وننتقل إلى تظليل الكرة الصغرى، وذلك بعمل طبقة من الرصاص الفاتح باستخدام قلم HB، ثم بعد ذلك نؤكد على منطقة الظل بطبقة معتمة أكثر، من الممكن باستخدام قلم 2B، ونؤكد أيضا على المنطقة المظلمة. ويجب أن نراعي وجود منطقة مضيئة جدا ومنطقة معتمة أو غامقة جدا، وذلك للتأكيد على تجسيم العناصر داخل التكوين. ومن الملاحظ أن منطقة الظل المعتم داخل الكرة مجاور للمنطقة المضيئة داخل الشكل المخروطي، وهذا التباين أو التضاد يؤكد على التجسيم، كما يؤكد على وجود مسافة بين العناصر وبعضها البعض. لذلك ينبغي أن نؤكد على المنطقة المظلمة أكثر، كما نؤكد على الأجزاء المضيئة والفاتحة داخل العناصر أكثر فأكثر. وننتقل إلى تظليل
المكعب باستخدام طبقة من الرصاص الفاتح. كما نؤكد على ظل الكرة الساقط فوق سطح المكعب، وذلك باستخدام طبقة من الرصاص الغامق. ونقوم بعمل طبقة من الرصاص المتوسط على الضلع الآخر، ونقوم بعمل طبقة من الرصاص الغامق على الضلع الآخر، وذلك للتأكيد على تجسيم أسطح المكعب. ونؤكد على الحدود الفاصلة بين أضلاع المكعب، وننتقل إلى تظليل الكرة الكبرى، وذلك باستخدام طبقة من الرصاص الفاتح في البداية، ثم نحدد أيضا منطقة الظل، ونؤكد أيضا بطبقة من الرصاص الغامق على منطقة الظل، ممكن باستخدام قلم 2B. وللمناطق المعتمة والمظلمة جدا من الممكن أن نستخدم قلم 6B. وننتقل بعد ذلك إلى تظليل ظل العناصر الساقط على الأرض باستخدام طبقة من الرصاص الفاتح في البداية، ثم بعد ذلك باستخدام قلم 6B نؤكد على الظل. ومن الملاحظ بأن الحدود الخاصة بظلال العناصر الساقطة على الأرض ناعمة. وننتقل بعد ذلك إلى تظليل أرضية العناصر بتوزيع طبقة من الرصاص الفاتح، وننتقل بعد ذلك إلى تظليل خلفية العناصر باستخدام طبقة من الرصاص الفاتح، ونؤكد على الأجزاء الغامقة، ومن الملاحظ بأن خلفية العناصر مظلمة، وذلك للتأكيد
على المناطق الفاتحة والمضيئة داخل التكوين. وهذا التباين أو التضاد بين الإضاءة في التكوين والخلفية المعتمة يؤكد على تجسيم التكوين أكثر فأكثر. كما يؤكد على وجود مسافة بين العناصر وبعضها البعض داخل التكوين، ووجود مسافة بين التكوين وبين الخلفية. ونؤكد أيضا على المناطق المعتمة والمظلمة في الخلفية، وبكده نكون اتعلمنا كيفية تظليل الأشكال الهندسية داخل تكوينها الخاص، بالإضافة إلى كيفية تظليل ظلال العناصر الساقطة على الأرض وتظليل الأرضية وخلفية العناصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.